السلام عليكم، هلا والله باحلى متابعين كيكم مقطع جديد. مقطع اليوم يا اخوان مثل ما شفتوا بالعنوان والصورة المصغرة، اليوم راح اشرح لكم عن ايباد جيل 10. بس ما راح لكم ميزاته وعيوبه لانه ايباد صار له معي تقريبا اسبوع، فما لحقت لا اعرف ميزاته ولا اعرف عيوبه. هلا من ناحية العيوب في عيب واحد اللي هو انه الايباد حوافه حادة، فبتضل ماسك الايباد تقريبا من 4 ل 5 ساعات ل 3 ساعات حتى ايديك ببلشوا يعلموا. ايدي ما بقى إذا مبين على الكاميرا ولا لا يا اخي. شوف هاي التانية، وين الو؟ شوف هاي التانية وبوجعوك ايديك. فمن الضروري جدا انك تشيله كفر. هذا العيب الوحيد صراحة اللي شفته خلال اسبوع. لسه بدي اضغط عليه كمان مشان اعطيكم القرار النهائي. بس هلا راح اقلكم مواصفاته وسعره بالدينار العراقي وسعره بالدولار وبالجنيه المصري. فياب خليكم مع المقطع مشاهدة الممتعة. باوع عزيزي المباوع، بعد اذنك حط لنا لايك واشتراك وظبط لنا الوضع، لانه عن جد هالشي بساعدني اني اضل انشر واضل اعطيك معلومات واضل انزلكم فيديوهات. وجد فيديوهاتي حلوه، بس انت طيبة قلبك مدودة مالك حسنان تطلع تحط اشتراك. يلا شايف كيف؟ يعني عاد حالك مكاني بتحط كل تعبك على فيديو 5 6 ساعات واخر شي ما بتلاقي دعم، يعني كيف بتنزل؟ خلينا ننتقل على مواصفات الايباد ومشاهدة الممتعة. طيب خلينا لكم مواصفات الايباد. اول شيء الايباد جيل 10 من شركة ايفون. معالجه نفس معالج اي 12 الاي 12، نفس معالج ايفون 12. معالجه اللي هو اي 14 بايونيك، وبدعم بس 60 فريم بلعبة ببجي موبايل لانه الايباد شاشته بس 60 فريم للاسف. وحجم شاشته 10.9 انش، وبيجي برامات 4، في ذاكرة 64 او 256 كعادة شركة ايفون. ما في حل وسط اللي هو 128. والكاميرات، كاميرا الخلفية 12 ميجا بكسل والكاميرا الأمامية 12 ميجا بكسل. وكاميراته عن جد ممتازة، لأنه الصراحة أنا كنت شايل ايفون اكس، والايفون اكس كمان كاميراته 12 ميجا بكسل. وهلا راح أقولكم على البطارية. بطاريته 7660 تقريبا أو 7606. بطاريته جد عملاقة وجد بتعطيك يعني حرفيا أداء أسطوري، يعني أداء أسطوري، أداء بخوف إذا ما كنت تلعب ببجي. بس إذا كنت تلعب ببجي تقريبا بكفيك 3 ساعات حسب ما شفت. انا راح انزل فيديو عن مواصفات عفوا عن ميزات وعيوب الايباد. وعن جد يعني في شغلات صدمتني عن جد، يعني شغلات فظيعة. يعني مثلا في تطبيعة بالشاشة مثلا، كل حرفيا كل يوميا بدك تمسح الشاشة. اذا بتشيل معك الايباد لبرا بتطلعه برات البيت عشان ما يصير موضوع، يعني موضوع مقرف انه بضل هيك في كتير بصمات تصير على الشاشة. هالمواضيع راح يكون الفيديو الجاي. وهلا لازلكم كم لقطة من الايباد ولعبي بالايباد. جد صرت اسطوره بالايباد حرفيا. وبنصحكم اذا حدا يشتري سامسونج بيلعب ببجي، اقسم بالله والله عم بحلف الله لا يسامحني اذا كنت عم بكذب. الايفون بتدمج الواحد، بتحس حالك عم بتدمجه، يعني بتحس حالك عم تضربه عن جد. يعني ما بعرف. السامسونج بطاريته وهمية، معالجه بطاطا، بتصور تصوير زق مثل ما بقولوا. يعني عن جد شي في شغلات مقرفة. فياب خليكم على المقطات جلد نار. انا بالكم على الحكي طبعا. انا كنت مستخدم ايباد الون بلس، تمام. الايباد كان فيه تعليقي بشكل مو طبيعي، عزاز معالجه نار وما بعرف شو. ايباد جديد نازل ادخل اصور فيه. هلا بحط لكم لقطات اذا عندي. بكون عم بصور فجأة الايباد بيطلع. بكون مثلا طلعت على على غير تطبيق مثلا او بلعب ببجي، بتلاقي وقفت الشاشة وبلش يزمر. حرفيا هيك بالحرف الواحد هيك بزمر، تلاقي لحاله طفي فصل عمل ريستارت. طب شو الو شو يعني؟ انا شاري الايباد $600. $600 لا بشتري ايباد جيل 10. صح فيه كذا مشكلة صغيرة راح اذكرهم بالمقطع الجاي، بس عن جد شي يعني اداء اسطوري، اداء بخوف. قلت عمو من سوريا. فياب خليكم على المقطات مشاهدة ممتعة. ونسيت اقول لكم اسعار الايباد. سعر الايباد بالدولار $500، وبالدينار العراقي سعره تقريبا 720 الف، وبالجنيه المصري 18 الف جنيه. والما صلى على النبي، صلى على النبي عليه الصلاة والسلام. ومشاهدة ممتعة.
احفظوا لي لبسته لهالزربة، شوفوا شو راح اواجهه.